بكم يا سيدي في زاوية لاله رحيمه، ولاية الكاف. لاله رحيمه هذه أنا من خلقت نعرفها. لاله رحيمه وليه صالحه ومتبركين بها، ولية يجوا، فهمت، يطيبوا فيها ويشووا فيها الكبده ويعملوا شوية شمعه، فهمت. وبعد ولت مشيخه تاع شيوخه. بعد الثوره خذيناها نحن، خذتها فرقه العيسويه، نخرجوا منها الافراح وعندنا وليدات قاعدين نعلموا فيهم الطريقة الصوفية لهنا باش ما تموتش، خاطر نحن ماشيين ولزمنا نخلوا جيل باش يتقدم. وهنا قاعدين في زاوية لاله رحيمة، ومرحبا باللي يحب وباش يجي يتعلم فرقة العيسوية طريقة صوفية، يتفضل، مرحبا به.